بسم الله الرحمن الرحيم. Vena, senza vena. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا واتقوا الله إن الله سميع عليم. ما شاء الله يا شيخ. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض. ما شاء الله. ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى. لهم مغفرة وأجر عظيم.
شاء الله. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. سبحان الله ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ. أحسنت ما شاء الله. بارك الله. لهم مغفرة وأجر عظيم. ما شاء الله ما شاء الله. يا أيها الذين آمنوا سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. واعلموا أن فيكم رسول لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان
والله عليم حكيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتثبتوا الله عليم حكيم.
الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا يا شيخ بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا بأن ربك أوحى يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ما شاء الله قل أعوذ برب الناس